السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. جمعة مباركة للجميع، وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى ما تبخلوش علينا بواحد ال like والاشتراك في القناة الى عجبكم المحتوى وال partage. جزاكم الله الف خير، الله يجعل لكم ميزان الحسنات المقبول، هذا فضل منكم ليس امر. وديما فيديو جديد ونهار جديد بلا ما نطول المقدمة. بعد ما شفنا واحد الفضيحة كبيرة ديال هيام السبيطار، وهذيك خيتي اللي طلعات، هذيك الشيبانيه اللي طلعات بقات تتعاود لها شي هضره ما عرفناش واش افلام. البارحة الخوت قلت لكم الافلام في الافلام لعبه الادسنس، لعبه الادسنس هي وبونعاله، هي وفار الطحين ديالها. ومن بعد ما خليكم غادي نديروا reaction على هذا الفيديو. من بعد ما طلعات شتا في واحد ال live، من بعد ما طلعات بدات تتهدد غنموت غادي ندير غادي هذا. خليكم مع الفيديو. ديروا ما غنمشيش للحبس، غنقتل راسي، ما نخليكمش تدخلوني، غنقتل راسي. ومالكي شكون اللي قال لك شي حاجة؟ عيطت لك هذاك، نفخات لك راسك وانت بديتي تتهدي. يلا كملي. راسي غادي نذبح راسي، غادي نذبح راسي، ما غنخليش دين امكم تدخلوني الحبس باش تسكتوني. شو راك كتهدد. من بعد هاد التهديد سمعوا شنو غادي دير هي والراجل ديالها. رجعوا عاوتاني تصالحوا بطبيعة الحال. العشية الطاجين البطاطا نعامه مولاي والخبزه قد الرويضه الطوموبيل تبارك الله ما شاء الله، وتياكلوا الطاجين وتيزيدوا يديروا حوايج اخرين، تبوقوا الصباح حتى يصبحوا. الواحد ما كيعقل على الاخر، كيدابزوا في الصباح وكيتصالحوا في العشية. كملي. غنذبح راسي والله، والله تنقتل راسي وانا في الصطافيط، وانا عارفه كيفاش ندير. يلا عاد تهنينا من الغوات ديالك يا عودي بالله، زعما راكي غادي ديريها. كملي على الافلام ديالك انت وبونعاله ديالك. الله وما دخلتوه للحبس يا تندم دير منكم. انا قلت لكم هاد السيدة كتعنى، هادشي قبل هادشي هددات قبل ما تصالح معاه. واحد الشيء عاوتاني راه قلت لكم البارح غتصالحوا. واحد طلعت عند شي ناس ال live قلت لكم غادي تصالحوا، غادي يتصالحوا. اسمعوا عفوا، والله ما دخلتوه للحبس يا تندمكم، يا غندخل انا الحبس يا غنقلب عليه وغادي ندير فيه شرع يدي، ولا ما لقيتوش غنصفيها لراسي وفي ال live. قلت لكم غتصفيها راسها في ال live زعما باش كلشي يتفرج. دابا كتحمل المسؤولية لعباد الله ديالها معاها، وما من غيتصالحوا كلاو كسكسو نعامه مولاي بالدجاج، ومن بعد عاوتاني العشية غينوضوها كلاو وشربوا غادي يتعشاو ويباتوا مع بعضياتهم. الصباح كتنوض. دابا شنو كيوقع؟ اللي متفق معايا يخلي لنا commentaire ديالو، يخلي لنا سميتو في ال commentaire. دابا مني كيتبوقوا في الليل تينعسوا، حتى واحد ما كيعقل على الاخر. الصباح مني كيفيقوا كتفيق حتى كضرب الفقاش، كيجي الجوع، كتقلب على بونعاله باش تسخرو ما كتلقاه، وكتفتح الكاميرا كتبدا بالسبان والمعيور وعيطات لي هذيك الموسخه. وهذيك الشيبانيه بعدا واش انت ما عندكش عائلتك وما عندكش خوتك ما عندكش طاسيلتك؟ هاد الكلام الساقط، هاد الهضرة الموسخه اللي كتبقاو تقولوا في ال live وهذا ما مركتوش لا انت لا هي. ها انتم من بعد ما تصالحوا سمعوا اش غتقول لكم. قالت لكم راه بعقلها، الناس اللي كيقولوا حمقى راه ما حمقى ما والو. سمعوا. عليكم les fans ديالي، mini vlog. لقيتوني غنصايب كسكسو. ايوا عرضوا علينا درت الدجاج والعطريه. ايوا بصحتك الدجاج والعطريه. عادت. شوفوا انا اليوم انا ماشي شي وحده حمقى، وراه عرفناك ماشي حمقى. ويلي عاد تقولي لينا عاودي يلا مالكي. اليوم غنثبت لكم واش انا بعقلي ولا حمقى. عرفناك بعقلك الله العظيم الا عرفناك. شحال انا مطوره، حتى واحد ما غيضحك عليا. مطوره هذا هو الحديد. انت هي ديك سميتها اللي حرقت الدوار، حتى هي سميتها بلا ما نذكر سميتك. كملي. هذيك السيدة هادي من بعد ما ضربتها بواحد اللبسه، واحد التعكيره، واحد الماكياج تبارك الله ما شاء الله، وطلعت طيب كسكسو. قالت لكم ما حمقاش، سمعتوها؟ صاحبة راجلي اللي نعس معاها راجلي. انا متاكدة لا ما كتمرقوش فضايحكم متفقين. دابا هاد الشيء راه خصو يتحيد، هاد الوسخ، هاد الشيء، هاد الزبل حاشاكم. ما فهمتش. السيدة حتى هي مرا كبيرة، غيكون في عمرها 60 عام، طلعت كتعاود داكشي كامل، داكشي راه غتكونوا تفرجتوا سمعتوا كلشي. واش خالتي ما عندكش ولاد؟ واش خالتي ما عندكش خوت؟ واش خالتي فيك بوسكه، فيك حنش؟ ناري مع هاد الوسخ ديالكم، وما كاين لا مدابزه لا والو. سمعوا شنو غادي تقول، يعني داكشي كامل على الكذوب. اللي نعس معاها راجلي انا متاكدة، والاداء والدلائل كلها ضده، وكان انا حامله كنت كنسميه والدور وتشد لينا كرش، انا حامله. كنت كنقول ليه شنو غنسميو بنتنا، هي يعني نعس معاها، خدا منها الجنس وخدا منها الفلوس وجا عند مرته. سمعتو؟ خدا منها كلشي، يعني نصابه بجوجهم، يعني راه متفقين على حاجة. شوف واش هذيك حتى هي داك الشيبانيه واش بصح ولا داك الشيء الكذوب، داك الشيء كامل الفيلم. قلت لكم البارح، قلت لكم ما تيقوهمش، راه فيلم لعبه الادسنس، لعبه البزبوز. الله يخلي بوها البزبوز اللي غطيحوا بروسكم، تتقولوا هذيك الهضرة قدام ولادكم، كي غطلع بنتك كي غيطلع ولدك المعفنه، عائلة واطية. هذا الشيء هو اللي انا حامله وتنتوحم. تقول انا حامله وكنتوحم، ها هو غادي يجي انطونيو. راه كرا ليا، وراه مشيت انا وياه هنايا، مشيت انا وياه هنايا. شحال ديال بعدا، شحال ديال الاسباب، شحال ديال الحوايج قالتهم لا هما غلط، غلط في غلط. حنا ما كيهمناش هذا الشيء، حنا كيهمنا قالت لك الخيانة الزوجية. هاد السيدة هادي دار الحال من الخيانة الزوجية. انا ديك السيدة ما نعسش معاها، كو كان كاع ونعست معاها غتبقاي قحبه، غتبقاي عايره. حاشاك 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 على هاد الكلام الوسخ اللي جالسين تنشروا فيه. ما بغيتش انا كاع هاد الهضرة الوسخة تنشر في سميتو. يعني انت وياها نصابه بجوجكم، وكلكم خصكم تمشيو فين تربى، ولا انت لا هي لا هذيك خيتي اللي طلعت في ال live. الا هاد السيدة الا كانت حمقه ديوها للسبيطار، كانت ما حمقاش شوفوا كي ديروا معاها. هاد السيدة هادي كتنشر على العوهر. معذر الشيخ الفيزازي اللي قال لي هاد الشيء شنو هاد، ما عرفتش كيفاش سماها، اش هاد الدودة اللي فد بهاد المفهوم. تعاون معاك واحد البركة، صيفط لها السمية وكنيه ديالك، صيفط لها السمية وكنيه ديالي، ما صيفط لك شي 1000 درهم في الاول. ها هو كيعترف على راسو، صيفطت لي هادشي غير 1000 درهم وعاد فلوس الموطور. كمل. المهم طوال القضية خويا كيدير بخير، عطاني النمرة ديال الوالدة ديالي كتعيط، سمعي نعاود لهم. حنا ما قلناش. سمع، هو غايقول لك ما غيتفارقش مع هاد المراة، هاد المراة كيبغيها. كمل لينا فرق. قول لي واش انت بريء ولا انا كنقول داكشي اللي كاين. هادي قحبه، ما مجرد عاهره. هادي اللي عارفه. نعلات الله وعليكم بجوج، نعلات الله قال لك هي مراة وقاده، انا ما نتفرقش مع مراة وقاده. باش انت نقدر نربيه ونربيك حتى انت. انا في الاول شديت معاك الهضرة ومشيت. يلاه قالت لك هاي دوك البكا اللي كانت كدير، انا غنقتل راسي، انا كرشي حامله، انا غندير، والاخرى جالسة كتشخط فيها وهي كدير هذوك الافلام بالعاني شوية وبالسياسه. واخا داك الكلام اللي كتقولي ضرني، علاش مشيت معاك بالسياسة؟ باش ناخذ منك معلومات. اما باش تقولي انني غنعطف عليك، انت اول وحده غتمشي لجهنم وغتحرقي، لان انت خلى على الله كلشي. انت غادا للجنة ضامنه راسك. المراة بحالي بحالك، وعارفاني حامله، وعارفاني كنت. هاد بونعاله ما عندوش شخصية، شخصيته ضعيفة، تبعها العيالات، يعني معوله على العيالات. ما عنده كتاف، بارد الكتاف، وتبعها العيالات. عايش على دار العيالات. وحم. اما الرجال راه كلهم بحال، كلهم كلاب، كلهم تيخونوا، كلهم. حاشاك وحاشاك. الا عندك انت تما الكانش راه كاينين الرجال، خصوصا الراجل ديال المغرب. ولكن باش انت عارفه، انت متبعاني، كون كانت غير شي وحده ما عارفاش كنت غنلصق في الراجل وغنقول ليه انت ما تصالحوا. هاد الشيء راه الكذوب كذوب. جهنم وغتحرقي، لان انت مرا بحال. يا اخوان تشوفنا في محاكم، تشوفنا في قاضي، تشوفنا عنقها، يعني داك الشيء كامل فيلم عنقها دابا. تشوفنا اقسم بالله قلت لك عمرني نتفرق معاها، وراه une fois عرفتي شحال كتصيفط وما بغيتيش تفرق معاها عمو. سير حيدوا لنا شوتكم وحيدوا لنا خنسكم وزبلكم والدوده ديالكم اللي فيكم نتوما، وهذاك اللي طلعتو في ال live جالسة تخص الهضرة والوليدات الصغار والله ما كرهت هاد اليوتيوب يتحيد، هاد الشيء يتحيد لكم كامل، هاد الشيء هاد الرادار اللي شاد هاد اليوتيوب يتحيد. هذيك السيدة هذيك الباترونه. وفتها وفت فاش جبت لي الزواج وقالت لي صافي تفرق على كليتي ولادك. وشربتي وانتي تاكلي وتشربي وانا حرارت عليا وهاب على، وكليتي وشربتي وقلتي ليها bye bye. يا سيري بعدي مني ورجعت لولادي. عرفتي علاش؟ هادي دارت معايا مزيان مسكين، راه والله خيرها لك. عرفتي كندور حتى دار عليا كان قال لك خيرها ما نساش. كيهضر وهي دايرة هكا باغا تكا مسكينه، عطاها شوية ديال الحب والحنان، طلقات عاوتاني. هما عاوتاني غيديروا عشيوه زوينة، غدا الصباح غينوضوها ببونيه. ندير معاها الشر وكتفكر خيرها صعب. خرجت راه وقفت معايا فاش في عكاشة، فاش وقع لي مشكل خرجتني من الحبس. كنتي تما وقولي متعودين ومتعودين دائما. وقفت معايا معنويا وماديا، هي واخا معصبة مسكينه قسما بالله ما تلقى بحالها. هي تتبكي وكيهضروا هي كتبكي. وحده في بلاصتها قسما بالله. بوس بوس خالتك، بوس ليها راسها، حب ليها على راسها، قول لي حنينتي انتي يا زينة وزاد نور الحمام. باس على راسها طيحت جوج دمعات وبقيتي عنك فيها، باس ليها راسها. اقسم بالله jamais تكون شي وحده في بلاصتها هادي، jamais تكون شي وحده في بلاصتها. وانا واش jamais تكون شي وحده في بلاصتها؟ جلس شد ولدك ودير الدزاره طيب وعجن، ماشي نتوما الصباح تصبحوا ما تلقاش لي تسخر ليها وتتنوضوها صباط وتفتح ال live وتبدا تغوت، والعشيه طيبوا العشاء وتعشاو وتعانقوا، كلشي افلام فيلم في الفيلم. هنود نتوما. هي شنو ضرها مسكينه وقالت لك انا فست معاها. انا اقسم بالله ما فست مع هذيك الخليقة. يلا يلا فوندا انتوما كاملين بحال زي بعض. يا ناري سمعوا شنو غتقول، سمعوا واحد اللقطة قبل ما يسالي الفيديو، سمعوا شنو غتقول. قالت لك ماشي مشكل انا صيفطو يمشي يدير ماشي مشكل. انا غنوض نشلل ما بغاش يفتح. نوضي نوضي عطي لولدك كسكسو لقمي لقمي هادشي من بعد ما طيبات كسكسو. ماما ماما عطية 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 عطية. تنوكلو بزز تيبغيش ياكل. ايوا عطية ياكل. كولي غير من قدامك ما ترمونيش عليه. قالت لك انا ماشي مشكل صيفطو يدير اي حاجة المهم يجيب الفلوس. انا كنت يجيبها جا عطي لمهم الخانزات. انا غير سمع سمع سمعوا سمعوا سمعوا. سير عطي لدين جدبو محدي راسك عا باش ما تحملش منك. ندير préservatif وسير مع جد باباهم الكلب المدودات الشارفات. فيما كانت شي شارفه بنت الحرام دازو على النصارى كاملين تجي تضحك على المغاربة البيطاليين. شوفي اش كدير يا حبيبتي. واش دي خالتي سمعتها اش قالت لك؟ قالت لك فين ما كانت شي وحده خانزه كتجي عبرات عليك انت اللي طلعتي جالسة تتفرشي ودخلنا عليك بالله. واش ما عندك عائلة، ما عندك الجد، ما عندك الطاسيله، ما عندك فاميله، ما عندك الخوت، ما عندك الخالات. شوها شوها شوها. كنتمنى يحيدوا هاد الشيء، ان هاد الشيء زاد على حدو. السيدة قتلتنا بالافلام، عفوا قتلتنا بالافلام ديالها هي وبونعاله. نوضي حرفي على يدك نتوما، الا ما درتوش الشوها ما تدخلوش الفلوس. نوضي حرفي على يدك. الحمد لله انت كتشوفي في الفيديو حنا خارجين في الظلمة نجيبوا اللقمة ديال العيش حلالا يرزق. ما كنتسناوش هاد القناة قسما بالله، ماشي كنتسناوها باش دير لينا شي حاجة. كنطلعوا نجاوبوك ملي كتخرجي بخنزك وكذوبك تتحمرينا باش انت خارجه مازال الضو ديال الزنقة شاعل. اقسم لك يمينا الا كنخرج انايا الظلمة باقا تنحط ولدي وتنزيد الخدمة غادا، والضو راه صورت لكم الضو ديال سميتو ديال الشارع مازال شاعل، الطوموبيلات مازال شاعلين الضو. غادا نضرب تماره بعرق كتافي. الا جينا كاملين نديرو بحالكم غادا طلعات وحده اخرى. وهذيك الشيبانيه الا ما عندكش الوجه، ما عندكش الوجه وعبر عليك حتى هو. يعني هاد ويام هذه هي اللي كتصيفط بونعاله. راه سمعتوها شنو قالت ليه؟ قالت لي غير سير راه ما في يدك، ها سير، ها مهم ما تجيبش ليا شي مرض وتجيب شي حاجة. كنتمنى هاد الوسخ يتجمع وهاد الشيء يتحيد. وشكرا وخليتكم على خير. لفيديو قادم ان شاء الله. ان هاد الناس هادو ما عندهمش المراقيه، ما تيمرقوش والله ما كيمرقوا، لا هي لا هو، لا لا هاد لا هاد بونعاله، لا هاد هيام، لا هذيك متصلة. وهذيك تتقول ليها وكتقول لها بالديطاي وكتقول لا حول ولا قوة الا اللقاء، مع السلامة.